Donc حبابي يامنا، كيما راكم تشوفوا، la tenue traditionnelle اللي خيرتها باش نلبسها في عيد الفنان هي الملحفه شاويه. Je vais poster quelques photos من بعد. Donc هاد الملحفه هادية بها ب les bijoux كامل لحقوني من باتنا، من عند دار فرح اللي نشكرها بالبزاف. بعثت لي quatre modèles، راح نكتشفوهم الاخرين ان شاء الله من بعد. خيرت هذه اليوم على خاطر على فيها le vert كيما علم الجزائر. Et باش نقول لكم برك علاش خيرت spécialement الملحفه شاويه، على خاطر le 8 جوان خيروه يكون عيد الفنان، لانه كذلك ذكرى استشهاد الفنان علي معاشي. Donc اللي يقول شهيد يقول ثوره، واللي يقول ثورة يقول الوراس، واللي يقول الوراس يقول الشاويه، واللي يقول الشاويه يقول الملحفه. C'est pour ça. Donc حبابي من اليوم تلاقينا في CIC مع باقه من الفنانين والاعلاميين لاحياء عيد الفنان، وكذلك كان aussi يوم تكريم عده شباب اللي كتبوا روايات وكرموا كذلك لاجل المسرح وللتمثيل. شباب من كل الولايات، من مختلف الولايات، يشرفوا ما شاء الله vraiment. وحبيت نجوز برك هاد الكلمة باش نقول لكم باللي الجزائر كبيرة على الناس اللي راهم في les réseaux sociaux. الجزائر كبيرة بزاف على ناس حابين يوسخوا صوره المراة الجزائرية ولا الجزائر ولا الفن الجزائري. كبيرة كبيره. اللي شفتوا اليوم فهمت باللي تحب لك تفسد بلاد مازال عندها ولادها يحبوها ويحبوا لها الخير وفنانين تاع الصح ويرفعوا لها راسها. Donc اللي تبعوني واللي يعرفوني من جميع واحد كرم اليوم، هاو حقكم، يعطيكم الصحه، وان شاء الله نشوفكم في العلالي ان شاء الله، تكريمات ان شاء الله دولية باذن الله. Voilà، donc je suis très contente وفخوره بالبزاف بهم. تحب لك. ومن التكريمات كذلك التي قدمت قدم تكريم للممثلة الفنانة القديرة فاطمة حليلو. فرحت بزاف على خاطر أنا خدمت معاها سيتكم الأول ديالي، و c'est vraiment une école، تعلمت منها بزاف بزاف، وتلاقيت مع حبابي الفنانين اللي خدمنا من قبل، وكاين واحد اخرين اللي c'était vraiment la première fois نتلاقى بهم وقصرنا et tout et tout. Donc c'était vraiment un plaisir، جاز très très bien. Et voilà، ان شاء الله ربي يحمي لنا بلادنا ونقدروا نديروا احتفالات واحتفالات ومهرجانات تاع الصح واعياد تاع الصح وكل حاجة على قانيها وبالطبع. Et surtout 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 دائما نحطوا en avant التراث. Et على بالكم كاين بزاف اللي قالوا لي من حسبت لنا تجيب الكراكو خيط الروح. Eh ben non، انا chaque fois نقولها وقلتها depuis très longtemps، je suis algérienne. L'Algérie c'est pas qu'Alger، والكراكو ما راهوش غير هو كاين في التراث. عندنا شحال من لباس تقليدي شباب يحق لنا نتمتعوا به. J'aurais aimé يعني يكون عدد كبير اللي يجوا بالبسه تقليديه، بصح معليش، normal، ما فيها والو، المرة الجاية ان شاء الله. Malgré que كتبوها في الورقه، يعني في l'invitation pardon، انه يعني اذا حبيتو معليش تلبسوا tenue traditionnelle. Je pense كامل عندنا وحده وحده في الدار ولا لا لا. Mais bon، c'est pas grave. انا نقول لكم صحة عيدكم، استناو لي من صحة عيدكم، صحة عيد كل الفنانين الجزائريين، ماشي غير المشهورين، non، كامل الجزائريين اللي عندهم روح فنية في قعدتهم، في التعامل ديالهم، في هضرتهم. بالك واحد عنده صنعه، عنده حوينته، واحد يحب يكتب، واحد يحب يغني مع روحه، كل واحد عنده بالك طيف من الفن فيه. نقول له صحة عيدك وتحيا الفن، والبلاد اللي ما فيهاش فن ما راهيش بلاد، قالها فنان كبير جزائري. قبل ما نكوبي وندخل حبيت نهضر لكم على هاد le signe هذا berbère، وتمحى شوية mais j'ai posté une photo كان يبان. Alors le signe هذا berbère ما خيرتوش هكاك صدفه. J'ai fait des recherches على كل signe berbère et la signification تاعو، et j'ai fini par choisir هذا اللي يرمز les graines، البذور. وكنقولوا البذور نقولوا الارض، وكنقولوا الارض نقولوا الجزائر. Donc j'ai choisi هدايا، حبيتو هايل. Voilà، mais خسارة تمحى شويه. انا نقول لكم بقى على خير. ها لا لا، تفكرت عفسه، لازم يخل العرضة تربح، نعرضكم لواحد l'événement غدوه ان شاء الله. راني خدامه، لازم تجوا حباب يامنا. لوين راني رايحة نعرضكم؟ Donc غدوه ان شاء الله عزوج في صافكس. باذن الله ان شاء الله كاين un événement spécial pour les enfants autistes، une école اللي راني خدامه معاهم. donc راني رايحة ننشط هاد l'événement، على به راني نعرض فيكم. مرحبا بكم. هاد les enfants autistes معاهم aussi les enfants neurotypiques، donc داروا رايحين يديروا un événement اللي فيه حفل موسيقي وفني، رايحين يغنوا الشعبي، رايحين يديروا مسرحيه، رايحين يتكلموا عن الجزائر. donc ماذا بينا يعني نكونوا غاشي. مرحبا بكم، انا نقول لكم ارواحوا لاطفال التوحد، ماذا بيا تجوا باش تشجعوهم، باش تحبوهم وباش تتقبلوهم aussi. انا نقول لكم مرحبا بكم، المقاعد راهي تسنى فيكم وانا كان راني نستنى فيكم. لازم علينا نتعايشوا معاهم ونخلوا لهم بلاصة معانا aussi. ظهرت مسعد بان تشعو يتباشر، عيون برمي جعبات السيادة يا خويا، رافدهم عن تير للتل مسافر.